لطفية جابت بنت. لا يوه، شو إزعاق؟ هي أنا وإنتي جبنا بنات، وإن شاء الله الله بيجبر خاطرها وبيطعم الصبي. آمين يا رب العالمين. روحي الله يفرحك يا سعاد مثل ما فرحتيني. سامحيني أم عصام، أنا كتير زعلتك. الله يسامحك ويسامحنا جميع. والله إنك أحسن مني. إيه والله ما حدا أحسن من حدا يا فريال، ما حدا أحسن من حدا. وين رحتوا يا سعاد؟ هون هون مزكي تعي. شو ما رح تحطوا الأكل يا سعاد؟ يو إيه ما حلك تجوعي مزكي؟ إيه سدي حلقك، أنتي حمصت الكي. أنا حمصت الكي؟ إيه أنتي حمصت الكي. شو عم باكل من بيت أبوكي من بيتك أنا؟ هدى يا هدى. نعم مرت عمي. حطي لنا أكل الله يرضى عليكي. إيه على عيني وراسي. ان شاء الله بيعيشوا هالديات يا ام زكي ويعطيكي العافيه. الله يسلمك الهي يا ست سعاد. شو ما رح تعملي صفره خلاص مشان لطفيه؟ ايه لك رح ساوي لها صفره خلاص يحكوا فيها نسوان الحاره. روحي الله يجبر بخاطرك يا ام عصام ولا يحرمني منك يا حق. ايه هيك ها تقبروني، خلوا القلوب تصفى لبعض. خلاص خلاص فريال ما عاد زعلني. وإلك علي يمين يا ام عصام. لا تحلفي فريال، لا تحلفي، خلي كلامك بدون حلفان. ليوع اليمين عليكي. يو قال بدها تحلف. قال